كيف نقول بالإنجليزية حزين؟ sad, تعلم كل يوم 10 كلمات بالإنجليزية. كيف نقول سعيد؟ happy, كيف نقول جيد؟ good, كيف نقول سيء؟ bad, لايك ومتابعة لنستمر في نشر المزيد. كيف نقول تحت؟ under, كيف نقول فوق؟ over, كيف نقول قبل؟ before, اكتب في التعليقات كم تحصلت على 10. كيف نقول بعد؟ after, كيف نقول أول؟ first, كيف نقول آخر؟ last. تابعنا لتعلم أكثر وشكرا.